الله وبحمده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله وبحمده. Amma ba'du. Hizib Nahdlatul Watan adalah kumpulan doa-doa dan aurat para al-ulama il-amilin wal awliya il-arifin, disusun setelah mendengar dan melihat bahwa pada saat Jepang menduduki Indonesia, banyak merasa perguruan yang ditutup oleh Jepang lebih kurang 60%. Maka NWDI sebagai madrasah yang baru lahir dan merupakan satu-satunya madrasah yang dilahirkan oleh putra Lombok, merasa khawatir bahwa madrasah NWDI akan ditutup oleh keganasan Jepang. Karena itulah saya sebagai pendiri NWDI dan NBDI segera mengumpulkan doa-doa dan aurat para imam-imam, wali-wali, sehingga walillahil hamd. Murid-murid NBDI selalu mengamalkan Hizib Nanjaya itu terus-menerus, dan alhamdulillah dengan berkat doa imam-imam dan wali-wali yang terdiri dari Al-Quran wal Hadis dan Asma'ullah, dan selamatlah madrasah NWDI dari keganasan Jepang. Ada satu hal yang sangat menarik hati kami, ialah bahwa Hizib Nahdlatul Watan dipergunakan di Al-Madrasatus Saulatiyah di Makkahul Mukarramah, padahal di sana merupakan gudang hizib. Namun Hizib Nahdlatul Watan masih mendapat tempat di sisi mereka. Alasan mereka adalah bahwa Hizib Nahdlatul Watan hizib yang sangat lengkap. Demikian alasan ulama-ulama di Al-Makkahul Mukarramah yang mempergunakan Hizib Nahdlatul Watan. Karena itu, siapa yang cinta pada agama, negara, nusa dan bangsa yang kita tebus dengan lautan darah para syuhada, kiranya mengamalkan Hizib Nahdlatul Watan. Kami mendoakan kiranya semua mereka yang sadar akan agamanya, negaranya, supaya mempergunakan Hizib Nahdlatul Watan di kesempatan yang penting. Karena itu karena kita wajib mendoakan negara kita, pemerintah kita, serta masyarakat banyak. Namanya Nahdlatul Watan, yaitu membangun tanah air, sehingga merupakan baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur insyaallah ta'ala. Semoga ide dan niat kita diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin. Amin. Allahumma amin. Wallahul muwaffiq wal hadi ila sabilir rasyad. Akhirnya, selamat berhizib. Bismillahirrahmanirrahim. لسيدنا محمد سيد الأنام ولسائر إخوانه الأنبياء والمرسلين وآلهم وأصحابهم الكرام أجمعين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين
نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لصاحب الحزب مولانا أبو المدارس والمساجد مؤسس نهضة الوطن الشيخ محمد زين الدين بن عبد المجيد الفنشوري، ولأصوله وفروعه ولمحبيه. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. لجميع العلماء العاملين والأولياء العارفين، ولوالدينا ولمشايخنا وللنهضين والنهضيات ولجميع المسلمين والمسلمات. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين. قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون. وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون. أتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغن عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون. إني إذا لفي ضلال مبين. إني آمنت بربكم فاسمعون. قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لي ربي وجعلني من المكرمين. وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين. إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون. وإن كل لما جميع لدينا محضرون. وآية لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون. وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون.
سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآية لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آية من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لا يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواجهم في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم أن لا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن يعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسحناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نحبسه في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين
وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، اللهم إنا نسألك بك أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى سائر الأنبياء والمرسلين وعلى آلهم وصحبهم أجمعين، وأن تعمر نهضة الوطن ونهضة البنات بفروعهما إلى يوم الدين، وأن تنصرنا وتفتح علينا وترزقنا وتحفظنا وتغفر لنا ولجميع المسلمين. يا الله يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت، اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم، وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها، وعلى آله وصحبه وسلم في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم له. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العلي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم، وانشر لواء نهضة الوطن في العالمين. آمين. اللهم يا حي يا قيوم بسر كن فيكون، عمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم يا حي يا قيوم بسر كن فيكون، عمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم يا حي يا قيوم بسر كن فيكون، عمر نهضة الوطن الدينية الإسلامية على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين، واجعلنا وجميع المنتسبين إليها والمحبين ورثة الأنبياء العاملين المخلصين، وأفرغ علينا وعليهم سائر العلوم الشرعية، وافتح علينا وعليهم أبواب المعارف اللدنية
وامن علينا وعليهم بكمال الهداية والتوفيق والاستقامة، واجمع لنا ولهم خير الدنيا والآخرة، وثبت أقدامنا وأقدامهم لإعلاء كلمة الدين، واجمع كلمتنا وكلمتهم وألف بين قلوبنا وقلوبهم أجمعين، يا مجيب السائلين، يا غياث المستغيثين، يا مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، يا بديع السماوات والأرض، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا حي يا قيوم، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا ذا الجلال والإكرام، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، ارحمنا واسترنا وانشرنا واهدنا وعافنا واعف عنا وارزقنا وبارك لنا وارفع أوطاننا بنهضة الوطن إلى سماء الارتقاء والسعادة والهداية مع الأمن والعناية والرعاية، ونور بلادنا بأنج نهضة الوطن، وعمر بلادنا بمياه نهضة الوطن، ويسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا، واقض عنا ديوننا، يا الله يا الله يا الله، يا كريم يا واسع الجود، يا بر يا رحيم، واقضنا بحلالك عن حرامك، واغننا بفضلك عمن سواك، يا غني يا حميد، يا مبدع يا معيد، يا رحمن يا رحيم، يا باسط يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعالا لما يريد، لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد، كافها يا عين صاد، انصرنا وإياهم على من ظلمنا وأهاننا بما نصرت به الرسل، وحل بيننا وبين الشيطان ونبيه وبين من لا طاقة لنا به من خلقك أجمعين، يا قوي يا متين، اكفنا شر الظالمين. حميم عين سين قاف، حميم عين سين قاف، حميم عين سين قاف، ارجل عنا وعنهم كيد الأعداء والأشرار والظلمة والحسان إلى نحورهم، ومزقهم كل ممزق، واطمس على وجوههم وأموالهم، واشدد على قلوبهم، واغلل أيديهم وأرجلهم، وانساهم على مكانتهم، ولا يستطيعون المضي ولا المجيء إلينا، واقطع أعناقهم بسيف قهرك يا عزيز يا قهار، يا قوي يا جبار، يا منتقم يا ستار. اللهم ارمهم بسهمك الصائب، اللهم اهلكهم بشرارك الساقب، يا من يقول لشريكم فيكون، كون كافها يا عين صاد، حميم عين سين قاف، بسم لا إله إلا الله، كون كافها يا عين صاد، حميم عين سين قاف، بسم لا إله إلا الله، كون كافها يا عين صاد، حميم عين سين قاف، بسم لا إله إلا الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأهوال، ولا إلى نهضة
الوطن ولا إلى السلطية برحمة الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى السلطية برحمة الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأحوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى السلطية برحمة الله. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناه هباء منثورا، ملعونين أينما تركوا أخرجوا وقتلوا تقتيلا، والله أشد بأسا وأشد تنكيلا، وما لهم من ناصرين، وذلك جزاء الظالمين. شاهد الوجوه شاهد الوجوه شاهد الوجوه، وعنت الوجوه للحي القيوم، وقد خاب من حمل ظلما وعميت الأبصار، وقلت الألسن وجفت القلوب فلا تسمع إلا همسا، لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار، وهو اللطيف الخبير. إن ربي لطيف لما يشاء، إنه هو العليم الحكيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة، إن الله لطيف خبير. يا بني إنها إن تكن مثقال حبة من خردل فتكن في صخرة أو في السماوات أو في الأرض يأت بها الله، إن الله لطيف خبير. واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة، إن الله كان لطيفا خبيرا. الله لطيف بعباده يرزق من يشاء، وهو القوي العزيز. ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير. اللهم باسمك اللطيف الخبير العليم الحكيم القوي العزيز ارتب بنا وبنهضة الوطن فيما جرت به المقادير في السر والعلن. الله لطيف بعباده، الله حفيظ قديم أزلي حي قيوم لا ينام، وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. ياسين والقرآن الحكيم، إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم، تنزيل العزيز الرحيم. لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون، لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون، وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يبصرون، صم بكم عمي فهم لا يتكلمون، صم بكم عمي فهم لا يعقلون، صم بكم عمي فهم لا يرجعون. حاميم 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 حاميم. لا ينصرون. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأهوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى السلطية برحمة الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأهوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى السلطية برحمة الله. أعداؤنا لن يصلوا إلينا بالنفس ولا بالواسطة، لا قدرة لهم على إيصال السوء إلينا بحال من الأهوال، ولا إلى نهضة الوطن ولا إلى السلطية برحمة الله. عليهم دائرة الصالح ورضا الله عليهم، فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم، دمر الله عليهم ثم عموا
وأصموا كثير منهم والله أركسهم بما كسبوا فشق عليهم ربك سوط عذاب وذلك جزاء الظالمين وإن جندنا لهم الغالبون الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل فانقلبوا بنعمة من الله وفضل لم يمسسهم سوء واتقوا رضوان الله والله ذو فضل عظيم سلام قولا من رب رحيم سلام على نوح في العالمين سلام على إبراهيم سلام على موسى وهارون سلام على إلياسين سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين سلام هي حتى مطلع الفجر اللهم إنا نسألك باسمك السلام وبكل اسم من أسمائك الحسنى وبكلماتك التامات أن تسلمنا وتحفظنا وتحفظ ديننا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وأصحابنا ومدارسنا ونهضة الوطن من الآفات والآفات ومن شر خلقك أجمعين فاتحة إلى عين صاد طاسين قاف ألف لام را حاميم نون انصرنا فإنك خير الناصرين وافتح لنا فإنك خير الفاتحين وارزقنا فإنك خير الرازقين واغفر لنا فإنك خير الغافرين واحفظنا فإنك خير الحافظين فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم فسيكفيكهم الله وهو السميع العليم والله من ورائهم محيط بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين والله خير حافظا وهو أرحم الراحمين إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين إن ولي الله الذي نزل الكتاب ويتولى الصالحين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم لا إله إلا الله الخالق الأكبر حرص لكل خائف ولا طاقة لمخلوق مع قدرة الخالق اللهم إنا فيه ما فتحت لواك فهمي معك ونشر لواك واحفظنا من ملائكة الناشر بأرجر النازل من سمائك فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم
اللهم إنا نسألك رب العالمين بك وعلم الخائفين بك ويقين المتوكلين عليك ورجاء الراغبين فيك وزهد الطالبين إليك وورع المحبين لك وتقوى المتشوقين إليك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين ووفقهم لما تحبه وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين ووفقهم لما تحبه وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم أصلح ولاة أمور المسلمين أجمعين ووفقهم لما تحبه وترضاه من نفع العباد والبلاد يا كريم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر واحفظ مهجة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر واحفظ مهجة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أصلح أمة محمد صلى الله عليه وسلم وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم وانشر واحفظ مهجة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم بارك لنا في أسمائنا وأبصارنا وقوتنا وقلوبنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس إلى هدى الوطن وللصالحية المباركة في خير ورزق وعافية. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس إلى هدى الوطن وللصالحية المباركة في خير ورزق وعافية. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لنهضة الوطن وللصالحية المباركة في خير ورزق وعافية. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لنهضة الوطن وللصالحية المباركة في خير ورزق وعافية. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لنهضة الوطن وللصالحية المباركة في خير ورزق وعافية. ربنا إنك جامع الناس يوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لنهضة
ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. جامع الناس لنهضة الوطن وللسلفية المباركة في خير ورزق وعافية. اللهم إنا نستغفرك ونستغفر ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وأصحابنا وكل شيء أعطيتنا ونهضة الوطن بمدارجها والسعودية بآثارها على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم إنا نستغفرك ونستغفر ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وأصحابنا وكل شيء أعطيتنا ونهضة الوطن بمدارسها والسعودية بآثارها على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم إنا نستغفرك ونستغفر ديننا وأنفسنا وأهلنا وأولادنا وأموالنا وأصحابنا وكل شيء أعطيتنا ونهضة الوطن بمدارسها والسعودية بآثارها على مذهب أهل السنة والجماعة إلى يوم الدين. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا واحفظنا من جميع الآفات والآفات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا واحفظنا من جميع الآفات والآفات إنك قريب مجيب الدعوات. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك بشر ما عندنا واحفظنا من جميع الآفات والآفات إنك قريب مجيب الدعوات. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من أمره بين الباب والنون أصلح واحفظنا نهضة الوطن وانشر لواءها في العالمين. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من أمره بين الباب والنون أصلح واحفظنا نهضة الوطن وانشر لواءها في العالمين. يا الله يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا من أمره بين الكاف والنون أصلح واحفظنا نهضة الوطن وانشر لواءها في العالمين. بخزائن بسم الله الرحمن الرحيم وبأسرار أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله وبألف ألف ألف لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وبجاه سيدنا محمد الأمين وآله وأصحابه الكرام أجمعين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه والمالكين والمالكات بدين الله. ما قرأ بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. استبدي أزمتك مريم فلا تملئك بالبلد وظلام الليل له سرج حتى يغشاه أبو السرج وسحاب الخير له مطر فإذا جاء الحبان تجري وفوائد مولانا جمل لسرور الأنفس والمهى
المحيا ذات العرج فلربما فاض المحيا ببرود الموج من اللجج والخلق جميعا في يده فله سعة وله حرج ونزولهم وطلوعهم فإلى درك وعلى درج ومعايشهم وعواقبهم ليست بالمشي على عوج إلم نسجت بيد عقمت ثم انتسجت بالمنتسج فإذا اقتصدت ثم انعرجت فللمقتصد هو بمنعرج شهدت بعجائبها حجج قامت بالأمر على الحجج ورضا بقضاء الله أجاب على مركوزته فأجي وإذا انفتحت أبواب هدى فعجل لخزائنها ولجي وإذا حاولت نهايتها فاحذر إذ ذاك من العرج لتكون من السباق إذا ما جئت إلى تلك الفرج فهناك العيش وبهجته فلمبتهج ولمنتهج فرج الأعمال إذا رقدت فإذا ما هجت إذا انتهج ومعاصي الله سماجتها تزداد لذي الخلق السمج ولطاعته وصباحتها أنوار صباح منبلج من يرتب نور العين بها يذكر بالعود وبالغنج فكن المرضي لها بتقى ترضاه غدا وتكون نجي واتل القرآن بقلب ذي حزن وبصوت فيه شجي وصلاة الليل مسافتها فاذهب فيها بالفهم وجي وتأملها ومعانيها تأتي الفردوس وتنفرجي وشرب تسنيم مفجرها لا منتسجا وبمنتسج ملئ العقل الآتي هدى وهوى متول عنه هدي وكتاب الله رياضته لعقول الخلق بمندرج وخيار الناس هداتهم وسواهم من همج الهنج وإذا كنت المقدام فلا تجزع في الأرض من الرهج وإذا كنت المقدام فلا تجزع في الأرض من الرهج وإذا كنت المقدام فلا تجزع في الأرض من الرهج وإذا بصرت منار هدى فظهر فردا فوق الشبج وإذا اشتاقت نفس وجدت ألما بالشوق المعتلج وثنايا الحسنى ضائقة وتمام الذكر على الفلج وأيام الأسرار اجتمعت بأمانتها تحت الشرج فالرزق يدوم لصاحبه والخلق يسير إلى الهرج صلوات الله على المهدي الهادي النازل النهج وأبي بكر في سيرته ولسان مقالته اللهج وأبي حفص وكرامته بقصة سارية الخلج وأبي عمل ذي النورين المستحي البهجي وأبي حسن في العلم ذا وأبا بسحائب
قرارا ورزقا ثم دفنا بالبقيع وخاتمة بإيمان وساترا جميلا بالمجيب وبالسميع وسقنا ماء الزمنا وطورا بطيبة في مجاورة الشفيع صلاة الله دائمة عليه مع الأصحاب والآل الرفيع إلهي لست للفردوس أهلا ولا أقوى على نار الجحيم فهب لي توبة واغفر ذنوبي فإنك غافر الذنب العظيم وعاملني معاملة الكريم وثبتني على النهج القويم